السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم شيرات في قناتي، نتمنى يا ربي تكونوا بخير ونتمنى toujours les vidéos نتاعي يلقاكم بخير. في la vidéo تاع نهار اليوم جيت نشارك معكم المواعين اللي كنت شريتهم لجهاز اختي. ما اي عروسه راها تفرج فيا وراها باغا دير دارها وحدها، ماهيش عارفه اش تشري مواعين، ولا مثلا كاش وحده عطاوها سكنه جديدة نقولها بصحتك وتاني ما كيش عارفه كيفاش ديري تعمري كوزينتك. ارواحي في la vidéo تاع نهار اليوم غادي نوريك كاع الصوالح اللي شريتهم، كل حاجة والسعر نتاعها. اختي الصغيرة عرسها راه قريب، بغيت نعاونها بشوية نتاع مواعين، شريت لها تاني ال cosmétique وبغيت نعاونها باي حاجة راها خاصتها. كنت درت هاد الحصالات، كنت déjà وريتها لكم في الفيديو اللي فات وكنت قلت لكم شحال لقيت فيها. شهية قبلها اذا كانت هذه اول مرة تشوفيني فيها نقول لك ضربي دوره في القناة، اذا عجبك المحتوى تاعها خلي لي abonner، ما تنسيش تفعلي زر الجرس هكا باش اي فيديو نحطه يوصلك انت الاولى. شيرات ما تنسوليش هذيك ال j'aime، ال j'aime هي اللي تهمني، هي اللي غادي يطلع لي هذا الفيديو ويشوفوه لي اكبر عدد من الناس. نقولوا بسم الله، نصلوا على النبي وندخلوا مباشرة في الفيديو تاعنا. بالنسبة للمشتريات غادي نبداها اولا بالقعده نتاع لاتاي والقهوة. كنت شريت لها هاد الكيسان نتاع لاتاي، هادو 12 ب 110,000، يجي فيهم هاد الديكور، هذه الشجرة ولا النخلة ولا ما تعرفش هي. المفيد style تاعهم شباب بزاف، شهية الزاج نتاعهم ماهوش متين، يعني الزاج تاعهم ماشي كاع اللي هي ماهوش كيما كيسان حياتي اللي نعرفوهم. هاد الكيسان يسموهم كيسان حياتي، كيسان حياتي نتاع بكري ماهمش كيما هادو، يعني الزاج نتاعهم خفيف بزاف مقارنة بالكيسان اللي déjà راهم عندي هنايا في الدار. صبروا تشوف نوريكم واحد. الكيسان هادو تقريبا هم عندنا في 40 عام ولا 30 عام، يعني ملي جداتي ربي يرحمها كانت حيه الكيسان هادو تاوعها. الكيسان هادو تقال بزاف عكس هادوك اللي جايين خفاف، وهادو كنت شريتهم 6 ب 25 بهذا مكان، بصح هادو كنت شريت 12 ب 110,000. l'essentiel شابين بزاف، حتى هي يليق لهم التحفيظ، يعني لازم عليك تستحفظ عليهم، ماشي كيما الكيسان الاخرين تخبطيه كاع وما يتهرس. بالنسبة للكيسان شريت لهم هذا البراد، شوفوا لي هذا البراد شحال شباب cute صراحة عجبني. قولي لي على ما زدت ظهر ليا هنايا للدار. شوفي تجي فيه المغطى تاعها دايرة كيما هكا، تجي فيه هذيك وين تبغي تلعبي بها، زعما هي ما فيها والو، نحاكموها نلعبوا بها شوية هكا تقلع لك ال stress، تقلع لك القلق. تاع شابه والله لا شابه. المفيد نولوا دروك البراد نتاعنا، صايي نولوا البراد، نولوا البراد. شوفوا لي البراد هذا شحال شباب. ما بغيت نشري لها هذاك نتاع ال inox ولا هذاك نتاع النحاس، ولا بغيت نشري لها انايا هذا style، parce que هذاك نعرف بلي يجيبوهم لها كادويات، ولا من بعد بغات تشري دبر راسها. شاهيه هنايا اكدوا عليها باش تزيروا هذيك la boule اللي تجي من تحت باش ما تضيع لكمش. وشوفوا لي البراد شحال شباب، قولوا لي في les commentaires est-ce que شباب ولا لا، ثم نعرف نخير المواعين ولا لا، parce que المواعين هادو كيما داروا خيرتهم انايا. قولوا لي في التعليقات est-ce que عندي الذوق في المواعين ولا لا. هكا البراد كنت شريته 265,000، الكيسان قلت لكم بلي كنت شريتهم 110,000. ها صايي، ها كنت لا كنت نحوس على هذه، ما كنتش نلعب، كنت نحوس على هذه والله. هذه تاعها باش ما تضيعكمش حرزوها، parce que كاع البراريد تجي معاهم هذيك الشركة اللي تبلع لكم البراد من تما من الفم. شريت لها هاد الفناجل نتاع القهوة، le prix تاعهم راه يدير 85,000، يجو كيما هكا، يجي فيهم هذا ال support، قاعد شوف نوريهم لكم، تجي فيه غير 4 ب 85,000، يجي معاهم هذا ال support. الكيسان عندهم نفس le thème، الفناجيل عفوا عندهم نفس le thème تاع الكيسان، فيهم هذا الشجرة ولا هاد النخلة ولا ما على باليش، بصح شوفوا لي شحال شابين الفناجيل، واه شابين. الكيسان شوية ما عجبونيش كاع لي، بصح الفناجيل شابين بزاف، الكيسان هي عجبوها. انا نبغي الكيسان تاع الزليج. بالنسبة للترمويات كنت شريت لها هذا الزوج نتاع ترمويات، يجوا هكا يسموهم ترمو تاع العروس. صبروا نقلعها من الكرتونه نتاعها، ها هي تجي كيما هكا. هادو كنت شريت زوج ب 350,000، هادو ما يتباعوش بالوحدة، يتباعوا بالزوج. الوحدة عفوا زوج ب 350,000، ثم الوحدة ب 350 تقسيم 2 شحال ثم الوحدة 175,000. شا هي ما شكيتهمش يتباعوا بالوحدة. شوفوا لي شحال شابين هادو، كاين فيهم ال premier choix، deuxième choix و troisième choix. ال premier choix تلقيه يدير حتى 1.5 مليون، يعني في العوام اللي فاتوا. هاد الخطرة داك النهار لقيتها ب 700,000، انا شريتها على حساب دراهمي وعلى حساب يعني باش ما نفوتش 5 ملايين، parce que هنايا الميزانية تاع المواعين كنت دايرت لها 5 ملايين باش ما نفوتهاش، شريت لها هادو. واصلا اختي انايا من الشيرات اللي ما يشربوش القهوة بزاف، يعني هنايا غادي يقعدوا لها فقط للضياف. شريت لها تاني هاد les sous-tasses، هادو زوج، واحد يدير 12,500. شوفوا لي شحال شابين cute. قولي لي علاه ما شريت لهاش تاع 10 ولا علاه جبت زوج، زعما واحد ليها واحد لراجلها، علاه ما جبتش 10؟ عفاكم خطرات حتى نجي للدار نقول زعما ديك الحية علاه ما درتهاش والله. اي معليش. جبت لها ثاني هذا ال plat نتاع الكاطو، شوفوا لي شحال شباب، plat inox يجي فيه ال doré، style تاع شباب، كاين الكبير كاين ال moyen كيما هذا وكاين الصغير بزاف. هذا المتوسط راه يدير 65000، الكبير باقي يدير 120000، والصغير راه يدير 35000. الصغير ما يجيش فيه كاطو كبير، تجي فيه غير حاجة صغيرة، mais هذا ال moyen تنجمي تحطي فيه. وشوفوا لي style تاعه شحال شباب. تاني هذا قولي لي على ما جبت لها زوج ولا ثلاثة. جبت تاني هذه وين تحطي المكسرات، هذه راه دير 20 mille. شوفي لي شحال شابه، هكا الزاج تاعها متين بزاف، الزاج تاعها ثقيل. قلت لكم بلي دير غير 20 mille. جبت لها تاني هذا المغارف نتاع القهوة، جبت لها غير 6. يعني كاينه واحدة سقستني في الفيسبوك قالت لي بلي المواعين يعني في عاداتنا حنايا في الولاية نتاعي est-ce que المواعين على المراة ولا على الراجل؟ اكيد اختي على الراجل، انا هنايا مجرد مساعدة. جبت لها ثاني هذا ال porte-serviettes اللي راه دير 35000 على ما اظن، صبروا شو دقيقة، راه دير 35000. Parce que قالت لي بلي حنايا عندنا في الولاية نتاعها الراجل هو اللي يجيب المواعين، حتى حنا اختي والراجل هو اللي يجيب المواعين، غير انايا فقط بغيت نعاونهم، هذا مكان. شريت لها تاني هادو راهم يديروا 20 في الواحد، هادو زعما ديري فيهم هكا قهوة حليب، ديري فيهم شحال من حاجة. هكا جبت لها واحدة في ال rose اللي ها هي، وجبت له هو واحدة في ال vert. شوفوا لي شحال شابين. اي ما تضحكوش عليا، خاطر الا كنت حسبتهم سكريات اقسم بالله، كي شفت فيهم المغارف حسبتهم سكريات. ما على باليش تاع واش لحد الان، وما على باليش لواش. المهم يدير 25 في الواحد. شريت لها ثاني هاد ال mini bonbonnière راه دير 20 mille. Bonbonnière جاية صغيرة تنجمو ديروا فيها اي حاجة، ديري فيها عفوا دراجي، ديري فيها حلوى. هذه الصغيرة فيهم كاع دير 20 mille، المتوسطة دير 40 mille، والكبيرة كاع الكبيرة دير 170 الف. انا جبت لها غير هذه الصغيرة اللي دير 20 mille. شوفوا لي شحال شابه، والزاج نتاعها متين وثقيل بزاف. شريت لها تاني هاد القرعة بها بكاسها، هذه راها دير ما نقول لك 20000 ما نقول لك 25000. الشيرات غادي كاع المواعين اللي شريتهم نخليهم لكم مع الاسعار تحت في صندوق الوصف، هكا يعني باش تعرفوا les prix في الولاية نتاعي انايا شحال راهم دايرين. شوفوا هاد القرعة بها بالكاس تاعها، هذه راها دير 25000. تنجمي ديري فيها الماء، ديري فيها موخيطو، ديري فيها اي حاجة صغيرة، وهنايا ترفد لك غير نص ايترو، يعني تكفيها هي وراجلها، هي تشرب كاس وراجلها كاس، بزاف عليهم. وهنايا هذه هي القعدة اللي كنت درتها لها، للقعده ان شاء الله نتاع لاتاي ونتاع القهوة. ها هي، شوفي لي، عطوني رايكم في التعليقات est-ce que شابه ولا لا. نروحوا دروك للقعده الزوجة واللي هي القعدة نتاع ال jus ونتاع الطباسه. نبداو اولا بهذا ال plat. ال plat ال qualité نتاعه vraiment شابه بزاف، النيلون تاعه شباب، يعني البلاستيك اللي مخدوم به بلاستيك متين. Le prix تاعها كنت شريتها 45000. كاين هذاك اللي عواج اللي يدير 20000 ولا 25000. شريت لها ثاني هاد la carafe، قالوا شنو نوريها لكم، نجبدها من القافزة تاعها، ما بغاش تنجبد معليش. ها هي هاد la carafe تجي هي والكيسان تاعها ب 220 الف. انا ايش كنت حاسبه النهار الاول؟ كنت حاسبه باللي la carafe وحدها دير 220 والكيسان يعني تاني عندهم ثومه، هما لا في زوج 220، يعني 6 كيسان وب la carafe نتاعهم يديروا 220. القرعة شوفوا لي شحال شابه، الوزن نتاعها ما على باليش شحال، الزاج نتاعها 200، وفيها هاد ليك la boule اللي تجي من فوقها نتاع البامبو. ها هما الكيسان نتاعها 6 كيسان ب la carafe نتاعهم يديروا 220 الف. انا كنت غالطه، انا كنت حاسبه الكيسان يديروا 100000 و la carafe دير 220. شوفي لي ها هما الكيسان نتاعها شابين بزاف، الزاج نتاعهم 200، يعني من هذاك الزاج الثقيل. ها هما، اعطوني رايكم في التعليقات. شريت لها تاني هاد الغراف نتاع الحليب ولا نتاع المرقه، حنا نديرو فيه المرقه ونديرو فيه الحليب، يعني كاين ماشي كي نقول لكم نديرو فيه حليب ونديرو فيه مرقه يعني في نفس الغراف، لا عندنا الغراريف نتاع الحليب والغراريف نتاع المرقه، كل واحد وحده. الغراف هذا كنت شريته 95000 للواحد، كما راكم تشوفوا style تاعه ما هوش بزاف. راهم عندي هنايا واحد les chopes دايرين كيفاه، فيهم هذا ال blanc وفيهم ال doré نتاع الشمس، دوك من بعد نعطيهم لها، يعني كي تطلع لي في راسي يعني عاد نخمم est-ce que نعطيهم لها ولا لا، parce que شريتهم غاليين. شريت لها ثاني هاد les chopes في زوج، ال chope الواحد راه يدير ما نقول لكم 25000 ما نقول لكم 35000، مانيش متاكدة. شي جبت لها زوج، واحد هكا في الكراميل وواحد في الفيغ، واحد ليها واحد ليه. شريت لها ثاني هاد الطباسه، شوفوا دي شحال شابين طباسه هادو ال carré، كنت شريت لها زوج، الواحد راه يدير ب 95000، تما زوج غادي تجيها 190000. شوفوا لي شحال شابين، même هما الزاج نتاعهم ولا عفوا الفخار اللي مخدومين به فخار شباب بزاف، فيهم هاد ال doré هنايا راه يبان لكم cuivre ولا mais هو doré، غير من راه الضو ضارب بزاف. شوفوا جبت لها زوج. جبت لها تاني هاد الطباسه نتاع القلب، قارعوا تشوف ها هما طباسه نتاع القلب، جبت لها زوج. هادو الواحد راه يدير 70,000، 70 في 70، donc عندنا 140,000. شوفوا لي شحال شابين. وجبت لها هذا الطبسي الصغير اللي حتى هو راه يدير 70,000، هذا جبت لها غير واحد كما قلت لكم بلي على حسب دراهمي. شريت لها هادو نتاع المايونيز نتاع وين ديري مثلا كيتشوب، قادرة حتى ديري فيهم مكسرات، راهم يديروا 40,000 الوحدة، يعني زوج ب40,000، ب80,000 عفوا، يعني هنايا 4 ب80,000، الوحدة فيها زوج ب40,000، فهمتوني؟ وهذه هي القعدة اللي كنت درتها لها للطابله نتاع الماكلة. شريت لها تاني هذا الطبسي الكبير، bon هذا باش ما نكذبش ما شريتهش انايا، شريته ماما. هذا الطبسي الكبير اللي راه يدير 120,000 للطبسي الواحد، هذا كبير بزاف، يعني يجيو فيه حتى 4 دجاجات. غير هنايا في الفيديو راه يبان لكم بلي صغير، هو قادرة ترفدي فيه حتى 4 دجاجات، يعني كبير بزاف. قلت لكم راه يدير 120,000. شريت لها تاني هذا ال soupière، هذا خوناته صراحة ما شريناهلاش، هذا خوناته هذوك الكيسان تاعنا حنايا جابهم لنا بابا ربي يرحمه بكري، وكل خطره يتهرس واحد، بقاو لنا 3 ولا 4 راها خونت واحد. l'essentiel هذه ال soupière كاينه الكبيرة بزاف، كاينه هذه ال moyenne وكاينه الصغيرة. بنت خالتي قالت لي بلي هذه ال soupière طيبي فيها في ال four، قالت لي parce que المغطى تاعها شوفي كيفاش دايرة، alors هذه طيبي بها في ال four. mais انا ما جاتنيش الله اعلم، donc مانيش متاكدة est-ce que هذه طيبي فيها ولا غير برك تحطي فيها. الصغيرة فيهم راها دير 120,000، هذه المتوسطة كنت شريتها 185,000، والكبيرة كاع الكبيرة راها دير 280,000 ولا 295,000. شريت لها ثاني هاد السلة نتاع الخبز اللي راها دير 65,000. السلة هنايا جاية حديد وفيها هذيك القاعدة نتاع واه قلت لكم فيها هذيك القاعدة من تحت جاية نتاع بامبو، شريتها 65,000. صراحة السلة شابه بزاف، même ال bambou اللي فيها مليح بزاف. اعطوني رايكم لا عجبتكم ولا لا. شريت لها ثاني هاد المغرف نتاع السقا والمغرف اللي نرفدو فيها البطاطا، راها دير 25,000 الوحدة، تسمى بيناتهم 50,000. même هما شريت لهم في ال doré، ال doré تاعهم على باليش est-ce que من بعدا يحول ولا لا. هنايا دركت وجهي parce que كنت كاع مبان على بها درت بلاستيك هنايا. l'essentiel كنت شريت لها هادو زوج. جبت لها الغرافه، جبت لها 4. هذه الغرفيه الوحدة راها دير ما نقول لكم 25,000 ما نقول لكم 35,000، mais على ما اظن دير 25,000 الوحدة. جبت لها 4 ب100,000. قولوا لي علاه ما جبت لهاش 6 ولا 8. على بالكم راني كي نخدم في الفيديو نقعد كيما هكا، راني على ما جبت ديك على ما جبت ديك، بصح صاي معليش، هي باين عمر لها دارها هنايا كاع، ايا اللي قدرت عليه. جبت لها ثاني هاد les pailles يديروا 25 فيهم 6. شريت لها ثاني هاد السرابيت راهم يديروا علاش نقرب، راهم يديروا 65,000 ولا 45,000، راهم يديروا 45,000، فيهم 6. شريت لهم تاني هاد الخواتم تاعهم ولا الاساور اللي يجوا في السربيته. شوفوا لي السرابيت شحال شابين، même ال qualité نتاعهم شاب بزاف وينغسلوا، حتى هي ما تكثريش عليهم الغسيل بزاف باش ما يروح لهمش هذاك ال doré. شريت لهم هاد الخواتم اللي 95,000، 6 ب95,000. شوفوا لي شحال شابين صراحة، قلت غير نديرهم نغدا بهم كاش العرس. تافهة تافهة ما ديروش عليا. المهم قلت لكم يديروا 6 ب95,000. ضحكتني وحده قالت لي حنايا عندنا 6، bon هي صحراويه تكون صحراء، قالت لي عندنا 6 ب220,000. ايه اختي عليها plaqué or، هي كذا غير حديد صح. وهادو هما القعدة اللي كنت شريتها لها، la table، الطباصه، الاكسسوارات نتاعهم، la soupière، الغرافه الى اخره. نروحو دروك لصوالح الكوزينة. بالنسبة لصوالح الكوزينة نبدوها اولا بهاد ال porte-épices، عاود شوف نوريها لكم. شوفوا يجي style تاعها دايرة كيما هاك، جاية كاع سواها بامبو، فيها هذا البلارات نتاع زاج والغطاء نتاعهم بال doré. شريتها 285,000. هذه لقلها سطح فيت شوية parce que هذاك ال doré لو كانت تكثري عليه الغسيل غادي كاع هذاك ال doré يروح، même ال bambou لو كانت تكثري عليه الغسيل اللوح هذاك غادي ينتفخ. ثم شوفوا هذه مليحة وماشي مليحة، اذا غادي تستحفظي عليها مليحة، اذا ما غاديش تستحفظي عليها صراحة ماشي مليحة. parce que déjà انا هنا راها عندي وحده غير خاطره كنت نغسل في الكوزينة ونسيتها حطيتها في الارض وكان الماء كاع هذاك البامبو نتفخ لي، فيلق لها استحفظ. شريت لها ثاني هنايا هاد الطاوات اللي هي الكاسرونه، حنا نقولوا لها طاوه. l'essentiel جبت لها هاد ربعه نتاع طاوات تجي فيهم الكبيرة واللي تحتها واللي تحتها والصغيرة كاع. طاوات ال qualité تاعها vraiment شابه بزاف بزاف. اللي قالوا لي بلي غادي ينحرقوا لك وماشي شابين وغادي يضيعوا، انايا عندي وحده كيفهم راها عندي من 2018 مازال ما صراتش فيها حاجة، بالعكس طيب لي وما تحرقليش، ندير فيها البيشاميل، خطرات كنت نطيب فيها حتى الريجينه، يعني طاوه ما شاء الله. هادو كنت شريتهم لها 4 ب 485,000. بصح للامانة الطاوه اللي عندي انايا في الدار اللي راها قعدت لي تقريبا في واحد 10 سنين، هذيك غير الوحدة كنت شريتها 400,000، بصح هادو 4 ب 485,000. هادي قلت لها الطاوه الكبيرة طيبي فيها، الزوجة طيبي فيها، وهذوك الزوج الصغار دسيهم نهار اللي تولدي ان شاء الله ديريهم لولادك، يعني خليهم لولادك. لولادك. L'essentiel طاوات ال qualité تاعهم vraiment عجبتني بزاف. شهيه، ما نجمش نتاكد غاية حتى طيب فيهم parce que قادرين يكونوا ماشي اللي عندي انايا، يعني ماشي كيما اللي عندي انايا. جبت لها ثاني هاد الكيكوطه، عفوا هذه ما جبتها لهاش انا، كانت شراتها لها بنت خالتي cadeau. بنت خالتي كانت جبتها لها كانت شراتها 1,400,000. صبروا شوف نوريها لكم كيفاش تجي. ها هي جاية كيكوطه style تاعها داير كيما هاك، قالوا تشوف تجي فيها هاد القبضة. الكيكوطه هذه كاينه الصغيرة كاع، وكاينه هذه ال moyenne، وكاينه الكبيرة. ال moyenne هذه كتشراتها 1,400,000، كاينه هذيك نتاع 700 ونتاع 800، بصح هذه ال qualité نتاعها vraiment شابه بزاف. و même زعما اذا en cas بعيد الشر عليك بغات تتبلع ولا تطرطق ولا تقعد تما ما تنتحلكش كون يكون فيها الهواء داخل. فيها هادوك ليدين، ها هما القبضات، فيها هاد القبضات وفيها هاد الشركة من الداخل. هذه la marque برتغال، هذه من البرتغال. وها هي الكيكوطه، شوفوا ال style تاعها كيفاش يجي. قلت لكم بلي en cas قعد فيها الهواء الداخل ما تنتحلش حتى تبرد ولا حتى يخرج كاع هذاك الهواء. Même انايا هنايا في الدار عندي كيكوطات زوج كيفها، كي زعما en cas تتبلع ولا ما تقعد تنتحلكش يعني حتى كاع هذاك الهواء يبرد. خاطره قعدت بلا فطور غير parce que ما بغاش تنتحلي حتى بردت تماما عاد نتحلت. شوفوا لي اليد تاعها كيفاش دايرة، الصفاره تاعها ها هي فيها هذه الصفاره ما تنقلعش، يعني قاعدة فيها ما تنقلعش الصفاره تقعد. وها هو يعني نظام الامان نتاعها. قلت لكم بلي كتشراتها لها 1,400,000، هذه ما شريتهاش انا. شريت لها انايا هذا ال bras mixeur، bras mixeur من la marque سايونا. صراحة اول مرة نشوف هاد la marque باش ما نكذبش، واول مرة نجربه، ما على باليش. ثم اللي راهم مجربينه في التعليقات قولوا لي est-ce que شباب ولا لا. انايا ال bras mixeur اللي عندي راه عندي تقريبا فيه 7 سنين ولا 8 سنين. La marque نتاعه مولينكس، كنت شريته 1,000,000. ال bras mixeur هذا كنت شريته 320,000. بزاف اللي قالوا لي بلي شباب، يعني ما غادي لا يدع لها عفوا لا والو، mais انا ما جربتهاش. يعني هاد la marque ماني شريتها من قبل، موالفه نشري برك سوناشي ولا نتاع مولينكس. ثم نتوما اللي راها مجرباتها تقولي في التعليقات est-ce que صح شباب ولا لا. شريت لها ثاني هذا ال mixeur ولا عفوا ال hachoir هذه، شريت لها هذا ال hachoir. دوك نوريها لكم، شوفوا لي كيفاش دايرة. La marque نتاعها هي مولتي سمارت. Même هاد la marque اول مرة نشوفها. صبروا تشوف نجبد لها كاع مواعيلها ونعاود نولي معاكم. ها هي جبتها. شوفوا ال bol نتاع الزاج ال qualité نتاعه شابه بزاف. تلقوا فيها هاد المواس اللي فيها 6. كنت جربتهم قبيلة وصراحة الموس شباب بزاف، يعني يقطع لك الخضرة، يقطع لك البصل، يدير لك اللحم، كل حاجة. فيها هذيك اللي تشري بها الثوم، يجي معاهم هذه الشركات هكا باش المواس تاعك ما يحفاوش. وال bol نتاعها bol نتاع الزاج، هي ال qualité نتاع الزاج شابه بزاف. وكما قلت لكم المواعين نتاع الكوزينة يليق لهم التحفيظ. ال bol هذا عجبني بزاف، جاي ثقيل، يعني دروك مانيش قادرة نرفده من كثرة الثقل نتاعه. تجي معاه البلاعة نتاعه اللي فيها هذه الشركة زعما باش ما يتحركلكش ال bol. مثلا ندير هذيك نتاع الثوم، ها هي. تشوفوا لي style تاعها شحال شباب، يعني ديكور وفي نفس الوقت la vitesse نتاعها عجبتني. يجي فيه الموتور نتاعه فيه زوج نتاع les vitesses، ال vitesse الصغير وال vitesse الكبير. قلت لكم بلي كنت جربتها قبيلة مع ال vitesse الكبير، وصراحة ال vitesse نتاعها عجبني بزاف. الواط نتاعه ما على باليش شحال من واط. تلقوا معاه ثاني هذه الشركة. وها هو ال hachoir نتاعنا، شوفوا كيفاش داير. فيه الكبير هذا اللي كنت شريته 320,000، وفيه الصغير اللي يدير 280,000، فيه نتاع ال inox اللي يدير 250,000 على ما اظن. L'essentiel هذا كنت شريته 320,000، تجي معاه الشركة نتاعه. شريت لها ثاني هاد ال moule نتاع الزاج، راهم يديروا زوج ب120,000. اذا راكي باغية تشري كل واحد وحده راهم يديروا 70,000 الواحد. هادو كبار بزاف، يعني هذا كبير بزاف والاخر صغير عليه شوية. هادو زوج ب120,000. كاين الصغير كاع الصغير راه يدير 30,000. انا كنت شريت لها غير هادو زوج بزاف عليها. شريت لها تاني هاد ال mini hachoir، هادي باش تقطعي بها المعدنوس مثلا، تقاشي بها الثوم، تقاشي المعدنوس، تقاشي هاد الصوالح الصغيرة. ها هي hachoir يعني يدوية، تجي معاها الكابل تاعها باش تشارجيها، تجي معاها المواس نتاعها. وها هو الموتور تشارجيه. شوفوا نوريكم ال vitesse تاعها كيفاش داير. ها هي قالوا شوفوا ال vitesse تاعها صراحة شباب بزاف. كما قلت لكم بلي تقطعوا بها برك الصوالح الصغيرة كيما الثوم، المعدنوس، هاد الصوالح، يعني فلفله، فلفل حار صغير. وال vitesse نتاعها vraiment شباب. هذه دوك من بعد نروح نشري وحده ليا انايا للدار. ها هي شوفوا تجي ميني. تنجمي حتى مثلا اذا كي بغيت camper ولا كي بغيت تروحي تقعدي في البحر شحال من يوم، هذه تنجمي تديها معاك. شريت لها ثاني هاد ال moule الاسطوري اللي راه يدير 10000. شريت لها ثاني هاد المواس زوج اللي راهم يديروا واقيلا 10000 ولا 15000. وحده قالت لي باللي اختي المواس حرام تمديهم يعني الشيره في جهازه. اختي انا ما نامنش بهذا البدع وبهذا، هذا غير شرك بالله، نعلو الشيطان. روحي غادي نمدي الشيره ولا غادي يجهزوا شيره نيشان l'essentiel. كان هذا هو la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم. ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم، ان شاء الله يا ربي المواعين تاع نهار اليوم يكونوا عجبوكم. دوكا ما بقى لي نقول لكم غنتلاقاو في فيديوهات اخرى باذن الله تعالى. من لهذاك الوقت ربي يحيينا والى اللقاء.